أحدث جهاز متخصص لغسيل السيارات بالبخار، جهاز عالمي متطور. الجهاز زي ما احنا شايفينه هناك يغسل الين 4 سيارات في آن واحد ب4 مسدسات. طبعا هنا التجربة مسوينها نحن على سيارتين بمسدسين فقط. قوة ضغط الجهاز 10 بار. طبعا بنشغله على 4 ليات، يصير عندنا drop شوية يوصل إلى 7 بار، بس هذا ما يأثر على البخار ولا على الغسيل.